السلام عليكم. بسم الله. نكمل الآن ما بدأنا به من قراءة وشرح لمرجع الكوميونيتي فارماسي للدكتور باور راتر، حيث بدأنا بالجهاز التنفسي وحكينا عن الأمراض التي تأتي للصيدلية المتعلقة بالجهاز التنفسي، حيث أن معظم الحالات تكون minor وتكون self-limiting، وأنه في عنا نحن الأكسجين كتير ضروري لقيام الجسم بوظائفه، ضروري لبقائه على قيد الحياة، وعنا ثاني أكسيد الكربون الذي إذا تراكم في الجسم يكون ساما وقاتلا للخلايا. تحدثنا أن الوظيفة الأساسية للجهاز التنفسي هي تخليصنا من ثاني أكسيد الكربون وتزويدنا بالأكسجين من خلال عملية تبادل الغازي التي تتم بين الشعيرات الدموية والحويصلات الهوائية بين الدم وبين الجو المحيط. وقلنا أنه جهاز التنفس ينقسم إلى جهاز تنفس علوي، جزء علوي وجزء سفلي. العلوي هو تجويف الأنف، هو البلعوم، هو الحنجرة، والسفلي هي القصبات الهوائية والشعب الهوائية والرئتين، بالإضافة لتجويف الفم، بالإضافة للحجاب الحاجز، بالإضافة للقفص الصدري. كل هدول بيكونوا مع بعضهم مجتمعين بيمثلوا الجهاز التنفسي. قلنا أنه في آلية دفاعية موجودة في الجسم يلي هي الميوكوسيلياري اسكيليتر. هاي الآلية الدفاعية التي تعمل كأداة تخلصنا من الأجسام الغريبة الموجودة في الجهاز التنفسي. الآن نكمل ما بدأنا به ونبدأ بالحديث عن السعال، حيث أن السعال هو وظيفته الأساسية تنظيف مجرى الهواء من المواد الغريبة، من المفرزات يلي بتفرز من الرئتين من خلال تشارك بوظيفتين يلي هي السعلي والميوكوسيلياري اسكيليتر اللي حكينا عنها. رح تكون هاي الآليتين وظيفتهم الأساسية تخليص الجسم من المواد الغريبة وتنظيف مجرى الهواء. Cough is the most common respiratory symptom and one of the few ways by which abnormalities of the respiratory tract manifest themselves. إذا وجود السعال بالجسم يدل على abnormality بالجهاز التنفسي، وأن السعال ممكن يكون debilitating to the patient، بالإضافة أيضا أنه disruptive to the family و friends و work colleagues يلي حواليه، يعني هو مرهق ومتعب للمريض، بالإضافة إلى أنه مزعج للي حواليه للمريض. هلأ السعال ينقسم إلى نوعين، productive و non-productive، سعال منتج للبلغم وسعال ناشف جاف. ممكن يجينا المريض بنسأله إنه هل في بلغم بالسعال، بيقولنا لا ما في، بس بحس مثل في شيء قاعد بصدري. هالجملة هاي بتخلينا نتعامل مع السعال يلي بيعاني منه هذا المريض على إنه منتج من دون ما يقولنا هذا الشيء. بالإضافة أيضا إلى أن السعال يصنف إلى سعال حاد وسعال كرونيك مزمن. السعال الحاد هو الذي يدوم أقل من 3 أسابيع، بينما المزمن هو الذي يدوم أكثر من 8 أسابيع، يعني صار له 1.5 شهر المريض عم يسعل. هون بنقول إنه هذا السعال مزمن. ما بين هاتين الفترتين هي مادة رمادية، ولكن القاعدة الأساسية اللي خلينا نتفق عليها إنه أي سعال يدوم فوق تعريف السعال الحاد، يعني فوق 3 أسابيع، يجب أن نقوم بتوجيه المريض إلى الطبيب المختص. فبيقول بكتابه باور راتر إنه as any cough lasting longer than the accepted definition of acute should be referred to a medical practitioner for further investigation. نكمل. بهذا السلايد عم يقولنا عن الإمراضية للسعال، وكيف إنه السعال الحاد أغلبه بيكون بسبب فيروسي viral upper respiratory tract infection، ويمثل 20% من الحالات. السعال ممكن يعني هاي الحالات السعال ممكن تجي للأطباء بنسبة 12 مليون حالة بالسنة، ولصيدلة المجتمع بنسبة 24 مليون حالة بالسنة. فهي مثل إنه كتير
شائعة أمراض السعال، وخاصة بفترة المدارس. فعم يقول the school children experience the greatest number of coughs with an estimated 7 to 10 episodes per year. والكبار أيضا ممكن يواجهوا 2 ل 5 episodes من السعال بالسنة. وإنه الأكيوت viral upper respiratory tract infection exhibit seasonality، يعني هو هذا السعال موسمي، وتكون الحالات أكثر ما تكون في فصل الشتاء. ننتقل الآن إلى أسباب السعال. أولا السعال هو ريفلكس، هو cough reflex، هو منعكس. هذا المنعكس يتم ب5 مراحل. فما يقول receptors located mainly in the pharynx والlarynx والtrachea will bifurcations of the large bronchi are stimulated via mechanical, irritant or thermal mechanisms. ففي عنا نحن مستقبلات موجودة بالبلعوم، موجودة بالحنجرة، بالقصبات، بالتشعبات الشعب الهوائية الكبيرة، كلها بتحتوي على مستقبلات. هاي المستقبلات تتنبه للمنبهات اللي هي مثلا ممكن تكون عوامل ميكانيكية كجسم غريب داخل، أو كمفرزات مخاطية متراكمة تصل إلى البلعوم فتحفز السعال. ممكن تكون محفزات كيميائية مثل دخان، مثل غازات مهيجة. ممكن تكون محفزات حرارية، فالهواء البارد جدا أو الهواء الحار جدا، أو لما بصير في تغير مفاجئ بدرجة الحرارة، هذا كلياته ممكن ينبه مستقبلات السعال. فبتصدر أو ترد إشارات إلى الدماغ. هذه الإشارات تذهب إلى مركز السعال في الميدولا، ومنه يصدر الدماغ إشارة إلى العضلات، عضلات الحجاب الحاجز، عضلات الصدر وعضلات البطن، إلى أن تنقبض ويفتح المزمار فتح مفاجئ ويتم السعال، حيث نتخلص من السبب الذي أدى إلى تنبيه المستقبلات. نتخلص من الجسم الغريب، نتخلص من بحاول الجسم أنه ينظف مجرى الهواء مثل ما تحدثنا. فهي المستقبلات تستقبل عصب وارد إلى الدماغ، مركز السعال، عصب صادر عن الدماغ إلى العضلات، تنقبض هذه العضلات، فتح مفاجئ sudden opening of the glottis that creates the cough. الآن ننتقل إلى كيف نميز الحالات. The most likely cause of acute cough is primary care for all ages is viral urinary upper respiratory tract infection. إذن أكثر احتمال أول ما بتجينا حالة سعال دغري أنا بخطر على بالي هو السبب الفيروسي، ورح نحكي عنهم كتير بإذن الله في الفيديوز اللي جاي. أما الآن فخلينا دائما إنه نحط ببالنا إنه أغلب الحالات تكون viral bronchitis، أغلب الحالات تكون acute bronchitis، تمام؟ إنه التهاب القصبات حاد وليس مزمنا. وعما يقول الدكتور باول إنه as viral infection is the most likely cause of cough encountered by pharmacists, it is logical to ask questions that help to confirm or refute this assumption. فنحن بتجينا الحالة دغري بنقول إنه السبب الأكيد أو الأغلب هو إنه السبب يكون فيروسي، ولكن نسأل بعض الأسئلة يلي يا أما بتأكد هذا الشيء، يا أما بتدحضه، يا أما بيكون في أعراض أخرى مختلفة عن إنه يكون سبب فيروسي. لازم نحن نتنبه لإلها. مثل ما قلنا إنه الأسئلة ممكن تحدد إنه المريض يعالج بالصيدلية ضمن أدوية الOTC، أو إنه لا، الحالة تتطلب توجيها لطبيب مختص لأنه هي أشد من إنها تكون أكيوت أو إنها تكون خفيفة.
فأغلب الحالات اللي بتجي بتكون viral infection، بتكون تحسس، بتكون post nasal drip، بتكون التهاب قصبات حاد صار له أقل من 3 أسابيع. يعني قليل كتير إنه تجينا الحالات إنه والله في بلغم مع السعال وبلغم مدمى فيه دم وصار له 3 شهور عم يسعل والله وجاي على الصيدلية بده دواء. هيك حالات بيروح بيتوجه المريض دغري للطبيب المختص لحاله، فإنه يكون مثلا heart failure، توسع قصبات، سل، tuberculosis أو كانسر أو هيك. هاي الحالات very unlikely إنه تجي للصيدلية. ننتقل الآن للأسئلة التي يجب أن نوجهها لمريض يعاني من السعال قادم للصيدلية. أولا، لون البلغم. لون البلغم بدلنا على أمور كتيرة ممكن نحن نتنبه لها. يعني مثلا إذا كان البلغم شفاف، إذا كان أبيض، فهذا بأغلب الأحيان يكون طبيعيا، يكون إنه بدلنا إنه ما في إنتان موجود في الجسم. أما إذا كان مائل للأصفر، أخضر، بني، فهون بنقول إنه لا، في إنتان موجود. إذا كان قيحي، يعني في لون أبيض مع البلغم بيخرج مع البلغم، هذا بدل إنه viral infection، إنه الإنتان فيروسي. وبهاي الحالات أو بحالة الإنتان الفيروسي لا يتطلب توجيها للطبيب المختص، يمكن نحن أن نتعامل مع هذه الحالة. أما إذا كان البلغم مدمى، فهون بنميز نحن حسب لون الدم. مثلا إذا كان مثل الصدأ فبنقول نمونيا، إذا كان زهري بنقول إنه والله في heart failure بالموضوع، إذا كان دم داكن فممكن في احتمال يكون كارسينوما. ولكن بالأغلب الأعم إنه البلغم لما بيكون لونه أحمر، لما بيكون مدمى، دغري بنوجه للطبيب المختص، إلا بحالة واحدة فقط، هي إنه يكون bright red، يعني الدم كتير فاتح، وهذا الشيء بدلنا إنه صار في تمزق بوعاء دموي مرة واحدة ونون سيريس هاي الحالة وما بدها طبيبا مختصا. أما بالحالات يعني دائما بنحط ببالنا إنه البلغم مدمى، ما دخلنا نحن. صار الساعة لي أكثر من 3 أسابيع ما دخلنا نحن. وأيضا العمر، يعني مدة السعال. مثل ما قلنا إنه نحن بنتعامل مع السعال اللي بيكون صار له 3 أسابيع، تحت 3 أسابيع، صار له 3 أيام وهكذا. أما ما فوق 3 أسابيع، يعني والله صار له 3 أشهر المريض، هون مثل ما قلنا في احتمال يكون في التهاب قصبات مزمن، احتمال سل، احتمال كانسر. نحن ما دخلنا بهاي الحالة دغري بنوجه للطبيب المختص. أيضا الكبار والأطفال، يعني كل واحد بيكون في احتمالية أكبر. يعني مثلا الكبار ممكن وخاصة إذا كان مدخن ممكن يكون عنده التهاب قصبات مزمن. أما إذا كان الأطفال مثلا طفل وفي بالعائلة تاريخ مرض إكزيما أو تاريخ ربو أو تاريخ حمى القش، فهون في احتمال أكبر إنه لا يكون معه ربو هذا الطفل. طب شو السبب؟ السبب إنه الإكزيما أو الربو أو حمى القش هاي كلها أمراض مناعية ذاتية، يعني بيكون فيها استجابة الجهاز المناعي كبيرة وزايدة عن اللزوم تجاه العوامل غير الممرضة. فلما بيكون طفل بزماناته كان مصاب بالإكزيما، احتمالية إنه الأطفال أغلب الاحتمالات إنه يكونوا بيعانوا من upper respiratory tract infection، احتمال وجود الربو، احتمال وجود الخناق. رح نتحدث عن هاي الأمراض كلياتها. الكبار السن لا، احتمال التهاب قصبات بيكون أكبر، احتمال ذات رئة، احتمال كارسينوما وهكذا. السموكينج هيستوري، يعني لما بيجي المريض مدخن وبتزداد عليه السعلة الصبح وصار له زمان، يعني احتمال كتير كبير انه والله هذا كرونيك برونكايتس معه او معه COPD وهكذا. فالمدة، لون البلغم، قديش العمر، شو مثلا بدخن ما بدخن، هاي كلياتها امور بتساعدني اني اعرف
السعال أعرف هل وجه للطبيب المختص، هل أعالج وأنا بالصيدلية، إنه يكون في أمراض سابقة بالفاميلي هيستوري من إكزيما، من ربو، من حمى قش موسمية وهكذا. هذا كله بيساعد بالتشخيص المناسب ونحن واقفين بالصيدلية. وهاي كانت نهاية الفيديو. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين.